إذن بسم الله الرحمن الرحيم. اليوم نشوفوا السؤال باء. دونك السؤال باء شنو باء؟ دونك المطلوب منا هو حساب الليميت في مولانف نتاع اف لإكس موان إكس بلس أن. دونك هادي تيجال تو سامبلومون غادي نحسبو للداخل. دونك بسيطة. دونك نختارو الليميت دونك اللي بغينا، إما الدالة الأولى إما الدالة الثانية. أنا كنفضل الدالة اللي سبقت، ولكن الاختيار لكم. دونك الدالة الأخرى ممكنة. دونك غادي نستعملو الدالة اللي عطاوها لنا اللي كانت في السؤال ألف، هي أسأل. دونك موان 4 x sur 2 au carré x. دونك موان هذا، دونك كتبنا الفونكسيون. دونك موان دخل الموان هنا تولي موان اكس موان زان. دونك اكس مشات مع الموان زيكس، الان مشى مع الموان زان، لو غيست سي 4 فوا اكس سور 2. وهذه كنا خرجنا لها لا ليميت ديالها في السؤال اللي سبق. ونعلم ان كنكونو خرجنا شي حاجه كنديرو نعلم ان لا ليميت في مولف. دونك هذه خرجناها في الفيديو السابق تاع موان 4 sur 2 exponentielle x sur 2 au carré. هذه قلنا عليها بلي تساوي، دونك شحال تساوي هذه؟ تيجال 0 وي. و ليميت في مولف نتاع موان exponentielle de x est égal moins 0 c'est 0. Donc le 0 moins 0 c'est 0, le reste c'est 0. دونك لا ليميت هذا هو الجواب بكل بساطة تاع اف ل x بلس 1 est égal 0. دونك هذا هو الجواب. السؤال اللي مراه استنتج أن المستقيم ذو المعادلة x بلس y est égal x بلس 1 مقارب للمنحنى سي اف بجوار مولف. دونك عطاونا الجواب في الفروع اللانهائية. هاد تنحسبوا هاد كتعطينا 0. إذن ومنه دونك راه عطاونا الجواب، خصنا نزيدو غير مقارب مائل صافي. ومنها فإن المستقيم ذو المعادلة المهم، المستقيم سموه هنا دي، المعادلة ديالو إكس بلس 1 مقارب. دونك زيدو مائل ما تنساوهاش، هما راه ما دايرينهاش ولكن بلا عنف زيدوه. مقارب مائل للسي اف، المنحنى السي اف بجوار مولف. فين حسبنا لا ليميت مولف نحسبناها في بلس 1 فغنقول بجوار بلس 1. دونك هذا هو الجواب السؤال باء كاملا. دونك جيم، السؤال جيم قالوا لنا بين أن المنحنى السي اف يوجد تحت المستقيم. بين أن السي اف يوجد تحت دي، تحت المستقيم دي ذو المعادلة y est égal x بلس 1. دونك هذا الوضع النسبي قلنا عليه كنحسبو f ل x موان y. إلا خرجت لنا هذه بوزيتيف موجبة، إلا خرجت موجبة السي اف راه فوق مستقيم دي. إلا خرجت سالبة السي اف راه تحت دي. دونك نحسبو نشوف f ل x. شنو هي f ل x؟ دونك اف لي اكس هي اكس بلس 1. دونك غادي نستعملو الدالة الأولى. دونك هنا فين تحت وسط الامتحان، هنا في هادوما لي بيج لي كاينين في هاد الامتحان، خص تكون درتي من هي الدالة اللي تستعملها. دونك غنستعملو الدالة اللي عطاوها لنا في الأول، ماشي اللي بيناها أنها أسهل، وغادي تشوفو علاش أسهل. موان إيكغيك شنو هي إيكغيك؟ سي موان إكس بلس 1. دونك غادي ندخلو عليه الناقصة تولي موان صافي. x مشات مع الموان زيكس، 1 مشى مع الموان زان، و غيست سي موان x au carré بلس 1. دونك هادي خصنا واش بوزيتيف ولا نيجاتيف. لدينا
برهنوا عليها. لدينا مهما يكون إكس ينتمي إلى إغ. كنعرفو قلنا بلي الإكسبونونسيال دائما موجبة قطعا، ماشي غير أو يساوي زيرو، قطعا. و مهما يكون إكس ينتمي إلى إر، إكس كاري موجبة، ونزيدو عليها الواحد شحال موجبة قطعا. قطعا امبوسيبل هادي تعطينا زيرو، موجبة قطعا. دونك هادي في هادي ومن دونك الموجب في الموجب الموجب، ولكن هنا عندنا موان، دونك غادي نضربو في واحد الموان سو تي امبليك. دونك كي كنضربو في الموان، قاعدة تعلمناها من التاسعة، كنقلبو الترتيب. دونك هادي سي نيجاتيف. إلا كانت هادي نيجاتيف يعني هادي راه نيجاتيف، أي أن اف لي إكس موان إيغريك سالبة. إذن ولا فاهمين؟ إذن دونك هادي إذن دي يوجد ولا سي اف يوجد تحت دي. دونك هذا هو الجواب. دونك السؤال الثاني، ثانيا ألف. دونك ثانيا ألف قالوا لنا شنو؟ ثانيا ألف بين أن، دونك لاحظوا معنا الامتحان تبعوا معايا، بين أن الليميت بليس لانف، دابا بليس لانف كملنا مع سالينا مع المؤلف يتجاه المؤلف، وعطاونا واحد الدالة، يعني عطاونا كادو قالنا يمكنك كتابة اف لإكس على شكل إكس مهم فوا داكشي اللي راه تما. دونك عطاونا الدالة اللي غادي نستعملوها، لأن إلا حسبنا الليميت في بليس لانف نتاع ديك نتاع في هاد الدالة غادي نلقاو شكل غير محدد. دونك عطاونا الشكل المحدد، حدونا الشكل. دونك يعني امتحان فيه كلشي. دونك الليميت نتاع اف لي إكس بليس لانف تساوي، غادي نكتب الدالة اللي عطاوهاني كادو إكس، عطاوهاني هما هادي، نزيد ندير حتى شي حاجة، موان إكس بليس أن سوغ إكس ياك فوا أو إكس. دونك هادي غادي نحسبو لها الليميت في بليس لانف. لدينا الليميت بليس لانف، دونك نحسبو هادي الأولى نتاع أن بليس أن سوغ إكس. دونك هادي الليميت ديالها عدد على اللانف دايما كيعطينا زيرو. دونك تيجال أن بليس زيرو سي أن. هادي مشات لنا الواحد. نشوفو هذا و ليميت بليس لانف نتاع إكس بليس أن سوغ إكس، ولا نديرو حنا موان كاع يتيجال. دونك هادي بليس لانف، هادي مشات لنا زيرو، عدد على لانف زيرو، هادي بليس لانف. دونك بليس لانف بليس زيرو سي بليس لانف، وراه نضربها في مؤلف، دونك سي مؤلف. دونك هذا هو الجواب. ولدينا عاوتاني الليميت بليس لانف نتاع الإكسبونونسيال وهي معروفة بليس لانف. دونك هادي في هادي غادي نضربو هادي في هادي، يعني مؤلف بليس لانف شحال غتخرج؟ مؤلف. وبالتالي لا إذن ليميت هادي في هادي، يعني مؤلف بليس لانف. ليميت نتاع بليس لانف نتاع ناقص إكس بلس أن سوغ إكس فوا أو دو إكس est égal مؤلف بليس لانف سي مؤلف. دونك هادي كاملة مؤلف، ومؤلف بليس أن شحال؟ مؤلف بليس أن سي مؤلف، ومن لين بليس لانف نتاع أن سوغ إكس أن plus 1 sur x x est égal quoi? C'est مؤلف. دونك هذي كلشي مؤلف،
وبقات لنا هاد لا ليميت هادي بليس لانف لأنها إكس. دونك بليس لانف موال لانف غادي تعطينا موال لانف، وبالتالي علاش؟ لأن الليميت نتاع إكس هي بليس لانف، وهادي كاملة خرجت موال لانف. بليس لانف موال لانف يعني السالب في الموجب تعطينا السالب، ومن بكل بساطة لين بليس لانف نتاع اف لي إكس تتساوي لنا شحال؟ عطاتنا سي موال لانف، وهذا هو المطلوب، هذا هو المطلوب. دونك السؤال الأخير اللي بقى ولا وي السؤال التالي بقى لنا هو الليميت نتاع هو السؤال التالي قال لنا بين أن السي اف باء بين أن السي اف باء دونك باء باء بين أن السي اف يقبل بجوار بليس لانف فرع شجامي يتم تحديد اتجاهه. يعني كي نسمع الفرع الشجامي نفكر في اف لي اكس على اكس. دونك غنحسبو الليميت في بليس لانف نتاع اف لي اكس سيغ اكس، وغادي نستعملو الدالة اللي عطاوها لنا لأن السؤال راه باء يعني مرتبط، يعني هادشي كامل تابع السؤال الثاني. دونك عطاونا دالة بسيطة فقط استنتاج وصافي. اكس تنكتبوها نعاودو نكتبوها انها تخرج النتيجة بسرعة موان ان سيغ اكس او دو اكس ناقوفة سيغ اكس. اكس مشات مع الاكس لو غيست سي سا، وهذه خرجت لنا موال لانف مباشرة، ونعلم أن خرجناها في السؤال الثاني. دونك نعلم أن بلس مباشرة لأن عاد دابا خرجناها إكس بلس أن سيغ إكس أو دو إكس شحال خرجت لنا؟ ها هي هنايا ها هي موال لانف، خرجت لنا موال لانف. دونك إلا خرجت هادي موال لانف يعني ليميت تاع بليس لانف اف لي إكس سيغ إكس خرجت موال لانف. دونك هذا التأويل الهندسي خصكم حافظينو هو منه فإن سي اف يقبل فرعا شلجميا من اتجاه فرع شلجمي بجوار ولا في اتجاه من اتجاه مادام تخرج لنا لانف يعني اتجاه الأفاصيل الأراتب تخرج لنا زيرو في اتجاه الأفاصيل. دونك الأراتب عندنا لانف شلجمي في اتجاه محور الأراتب بجوار ما نساوهاش بجوار شنو؟ بجوار بليس لانف ماشي موال لانف. طونسيون. دونك هذا هو، نتلاقاو في السؤال